شيء عند الدكتور؟ خيي مبحوح مثلي يعني. أنا بقول لك أنت أكيد كنت بمهرجان القوات مشان هيك انبحيت. إيه كنت بمهرجان القوات. والله يعني مثلي. أنا بقول لك ليش انبحيت، أكيد انبحيت لأنك صرخت حاكيم حاكيم حاكيم. لا لا مش كرمال هيك. مش كرمال هيك، لكن أكيد انبحيت. أنا بقول لك لشو انبحيت، بتعرف لشو انبحيت؟ قد ما صرخت الله حكيم قوات وبس، الله حكيم قوات وبس. لا يا خيي مش كرمال هيك انبحيت. مش كرمال هيك؟ أنا هلا عرفت لشو انبحيت، أنا أكيد منها هي. أنت انبحيت قد ما قلت هو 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 هو، كل ما كان الحكيم عم يهاجم حزب الله. لا يا خيي مش كرمال هيك انبحيت، مش كرمال هيك. مش مشان هيك انبحيت. خلاص عرفت هلا كرمال شو انبحيت. انت انبحيت لانك كنت عم تهيص البطرك صفير. قولها قولها قولها، انا بعرف، قولها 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 قولها. لك يا خيي لا مش كرمال هيك انبحيت، رح تخنقني. عم شو انبحيت ما دامك ما صرخت لكن؟ مين قال لك ما صرخت؟ ضليت صرخ لانبحيت. ضليت تصرخ لانبحيت؟ شو صرخت؟ ما دامك لا قلت حكيم حكيم ولا قلت هو هو ولا قلت الله حكيم قوات وبس، الله حكيم قوات وبس، عشو لكن هلك عشو لكن انبحيت؟ انا بقول لك الظاهر انت كنت بغير مهرجان. لا ملخبط، انت ما كنت بمهرجان قوات. يا خيي بلا انا اللي كنت بمهرجان القوات. لك انا شو انبحيت؟ لك انا اللي انبحيت قد ما صرخت يا زلمه. بتعرف شو صرخت؟ شو صرخت؟ قرب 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 على المهرجان، قرب راكب وببلش المهرجان، قرب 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 قرب، طلع صوتي وحترق صوتي. شعيبيتنا طيبين طازة وسخنين، جيبوا الشطات من كتر القطرات. قولوا وراي، جيبوا الشطات، جيبوا الشطات من كتر القطرات.